السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كدير مع خير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم فيديو جديد كله طاقة وحماس والحداقه يا لاله. اليوم ان شاء الله نشارك معكم روتين ديال النهار كامل، ديال الدار، ديال الشقة، ديال كل شيء، ونشارك معكم الافكار. كنتمنى تجاوبوني على الاسئلة اللي غادي نعطيكم وعلى شنو بغيت ندير شي تغيير بغيتكم تعاونوني فيه. كما شفتوا جمعتك وسط الدار، خرجت الماعن ديال الفطور، ماما مشات للحمام. ايوا قلت لها سيري الحمام غسلي عظيماتك، انا لقيني موجده لك الغدا وموجده لك كلشي ان شاء الله. ايوا هي قلت لك مشات، نط انا جمعت، درت الغديوه كطيب، درت شوية اللحيمه وغندير معاها شوية الخرشف صافي، وخليت الغديوه تطيب. هذا كان وجاد كما تشفتوا، درت لي قائمة معكم كاملة، الثومه والربيع لاله ومطيشه. المهم الخرشف تيبغي مطيشه، انا حكيت معاها مطيشه. اليوم كاين عندي روتين كله ما شاء الله، كله تنتمنى غير يعجبكم وغادي يعجبكم، لان الاغلبية ديال الاخوات وديال المشاهدين تيطلبوا مني الروتين. انا كنت نقدم الاغلبية الوصفات ديال الطبخ، شنو شي حاجة درناها هكا شاركتها معكم، ديال الطياب، ديال المناسبات، كلشي كنشاركو معكم. واغلبيه تيقولوا لنا شاركي معنا الروتين، واليوم شاركت معكم الروتين. واليوم راه سرقت شوية الخرقوم، سرقت الخرقوم لماما، راه ما كنديروش وما خبيت عليها، ما قلتليش انا درته. درت واحد شوية ديال حينتاش الخرشف وداك الشيء تيبغي شوية ديال اللون صافي. نصبت اللحيمه، درتها غتقلى ونخلي داكشي يتشحر على حقه وطريقه وعلى خاطره. ايوا غنشارك معكم النهير كامل. انا جبت المعدنوس، انا الاخوات كنقوي المعدنوس، يعجبني القزبر والمعدنوس بصفة عامة صافي. الخرشف كما قلت لكم انايا غنخضر بالخرشف، وجيت للعجينه كنت عاجناها قبل وغادي نقرصها. المهم يدي هنا ويدي هنا، حنا تبارك الله المغربيات معروفين بالحداقه والتاويل، وكتخدمي هنا وتخدمي هنا، تحطي هذه كل حاجة كديري ليها وقتها. المهم انا شاركت معكم دابا هي لوزت العجينة، نخليها ترتاح شي شوية. وجيت المعينات يا لاله، هي المعينات يا خيتي، وانتم راك عارفين، نتوما نبوس بيديكم يا الخواتات كلكم حادكين وتبارك الله وصل على النبي عليكم. المهم انا شاركت معكم غير نهاري ديال اليومي، وتنتمنى يعجبكم هاد الروتين اللي درت اليوم، وهاد التعاليق اللي غتعلقوا لي على هاد الفيديو. الا عجبكم هاد الروتين ديال اليوم شاركوني الافكار ديالكم، واش نزيد منهم ولا نحبس منكم. انا هادشي كنديرو لكم نتوما، ماشي ليا انا كنديرو، انا شغلي غنديرو يوميا في الدار، ولكن كنديرو لكم نتوما. الا ما عجبكمش قولوا لي ما عجبناش، الا عجبكم قولوا لي اختي زيدي في هادشي، ومسيره موفقة ليا وللجميع. المهم انا نلقى الكومونتيرات ديالكم، واللي عجبكم قولوا لي. المهم حنا كنتعاونوا مع بعضياتنا وكنشاركوا الاراء مع بعضياتنا، وما تبارك الله كل وحده كدير شغيلاتها في دارها وحده كتها في دارها. هادشي ماشي غريب على المغربيات، هادشي ماشي غريب على المغربيات. وكنتمنى كما تنقول لكم تنتمنى يعجبكم الفيديو. المهم انا غسلت داك المعينات وتندوز على الحيوطه وعلى هذه، حيت ضروري كتحيدي عليك شوية. الا خليتي الحكان مرة تعطلي عليه كيديسم لك الجليج وما كيبغيش يتفك. انا كل نهار كنغسل المعينات كندوز على ال potager وعلى الحيوطه ديال ال potager وداكشي، كيجيوني ساهلين مع يدي بوحدي خصكم انا والوالدة والصحة على قد الحال على ماما. يعني كيجيني التخمال صعيب الا بغيت نخمل كلشي كيجيني واعر. انا غسلت دابا المعينات وغادي نقرص الخبز هنا وهنا باش تعرفوني حادقه يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، باش تعرفوا الحداقه ديالي. انا درت الخبز يطيب، ودرت عفوا درت الغدا كيطيب، وغسلت المعينات ودزت عاوتاني نقرص الخبز. وملي غادي نسالي التقراص واجي نشارك معكم واحد الهواس ضرني في راسي المشاهدين، ضرني في راسي، بغيتكم تشاركوا معايا وتعطيوني الافكار ديالكم وتعطيوني داكشي واش هو هذاك ولا ماشي هو هذاك. المهم انا غادي نسالي التقريصه ديال الخبز ونجمع الكوزينة وغاديكم معايا ان شاء الله. عندي واحد البلاكار ديال الصبابط، هانتوما غتشاهدوا معايا وعطيوني الافكار الله يسهل عليكم. ما تنتعاونوا بالافكار وكنتعاونوا بالاراء، وتبارك الله المغربيات كما تنقول لكم كلهم حدقات ومتولات وانيقات، وكنستافدوا مع بعضياتنا، وانا بغيت نستافد منكم صافي. هنا راه قرصت الخبيز وخشيته في الفران باش يبقى شاد ليا السخونيه، راكم عارفين الحال بارد دابا والشيوه ما شاء الله. اللهم رزقنا الخير يا سيدي ربي، والله عطاني على قد النفع. كنحمدوا الله ونشكروا على هذا الشيوه اللي عطانا سيدي ربي، كنحمدوا الله. والفرحه ديال الكره والفرحه ديال الشتاء، الفرحة مخلطه علينا كاملة الحمد لله. النشاط، انا عندي النشاط تشاط الحمد لله. الله يفرح كل مسلم والله يسهل على كل واحد. نتوما كتشوفوا، نتوما شفتوا الروتين كيفاش يدوز. عادي عادي. انا كنقول روتين كيدوز عادي عند اي وحده. كنبغيو نشاركوا هكايا افكار، شي حاجة ما كنعرف اش انا نعرفها منكم، شي حاجة ما كتعرفوهاش نتوما تعرفوها مني ومن الاخوات جميع ال youtubers كلشي. المهم هذه هي الحياة ديالنا ديال المغربيات، ونتمنى نقبلوا على بعضياتنا، ولا كنصدر منا شي اخطاء صححوها ملينا، اللي حنا لازم ماشي معصومين من الخطا، وماشي حيت حنا كنصاوبوا هادشي صافي حنا كنعرفوا، راه ما كنعرفوا حتى شي حاجة بلا بيكم. راه كاين تبارك الله اللي متولات والحادقه يا لالات، انا كنشوف بزاف ديال الاخوات، وكاينه كاع اللي ما عندهاش قنوات وتبارك الله حادقات في ديورهم، تبارك الله دخلي ليهم ما شاء الله وقولوا عاد بربي الفلق. المهم هذا هو الروتين كما قلت لكم. دابا انا ساليت الكوزينة، مسحتها وقديتها نتوما كلشي قدامكم، غندوز الشطيطيبه. ملي غنسالي الشطيطيبه وغادي نمشي نقول لكم على البلاكار اللي قلت لكم. وآجيتو معايا هاد الخرده يا اختي، هذا هو البلاكار، كلشي مرون عندنا فوق، هنا دايرين فيه الصبابط، شفتوا كي دايرين؟ نتوما غير حليتو شتت كلشي، عا كنلحق وندك غير انا وماما. وعندي هاد اللعيبة هنايا، عطوني الراي ديالكم واش نخليها هنا واش نحيدها. وعندك الكراسة، وبالنسبة لهاد البلاكار جا هنا حيت ما عنديش فين نديرو، كنحطو فوق منه كلشي اللي جا كيحط فوق منه، يا ورقة ديال الضو يا ورقة اي حاجة. المهم انا جيت للصبيبطات كنعزل ها الصنيده اللي قلت لكم راه باقا جديدة، جابها ليا ولدي من فاس. انا ما كنلبسش ال plat، كيقتلني، ما كنقدرش نمشي بالحذر نهائيا، غنخليها نعطيها لبنت اختي. هذه حتى هي كان جابها ليا من مراكش، حتى هي غنخليها لبنت اختي. هذه فايته لابساها، ما كنقدرش، هما ما كتلبس البليغات، راه كلهم خاشين في ديك الساشيات باش ما يتكرفسوش ليها. ايوا هاد الصباط هذا مريح ديال الشركات، هذا غنحيدو نعطيه لشي حد، ولا ماما غنجمع داك الصبابط نحطهم على برا، اللي بغاهم اللي ما بغاهمش غادي يديهم للزبل حاشاكم. هذه الصنيدله ديالي داكشي ديال الصيف وداكشي غادي نرجعو للور. واللي ما بغيتهاش قلت لك الانسان اللي عنده شي حاجة بزايد ولا واحد الحاجة ما بقاش محتاج ليها يعطيها للناس ولا يخرجها في سبيل الله. المهم انا اختاريت الصبيبطات اللي باقا كنلبس والصنيدلات اللي باقا كنلبس، هادو كلهم عزلتهم حطيتهم، واللي ما بقاش كنلبس حيت شحال من حاجة هذه حتى هي غادا باقا جديدة، باقا جابها ليا ولد خالي من عرفت فين كان مشى في مكناس، حتى هو ما عرفت فين، لا مشى في مكناس، مشى لمولاي يعقوب ولد خالي وجابها ليا الله يكثر خيره، ما عمرني ما لبستها حيت حاضره صافي. وهاد السبرديلات ديال الرياضة ديالي كنت كنتريني بهم ايام، كنت كنتريني دابا يا وليت عطي على السرطان ومرات الشمايشه ضحكوا عليا. هذه السبرديله كنخرج بها صافي، رديتهم من جهة اخرى. وكان كنقاد هاد ال botte حتى هو كان تيحمقني، ماركة واعرة يعني غير cadeau، وما نقولش لكم مريح فن، ولكن صافي ما بقاش تقشر وداك الشيء ما بقاش تلبس. هذا حتى هو يا مريح ولبستو زوينة، ما بقيتش كنلبسو كما قلت لكم. كاين شي حوايج ما كنسخاوش بهم ولا نفس الوقت ما كنلبسوهمش، اللهم نحيدوهم صافي. حيدت ديك الصبيبطات، حطيت ال botte ديالي الاخر باقي جديد يلاه شريته، وكنقاد دابا الصبيبطات ديال ماما والصبيبطات ديالي ديال ال mocassin صافي كنحطهم من الفوق. المهم نتوما تشوفوا بعويناتكم ونتمنى يعجبكم. والصنيدلات ديال ماما ولا ديال الصيف كلهم حطيتهم من الفوق. هذه ديال ماما البليغات تتموت على ماما، تتموت على الصباطه ولا بليغات ولا كلشي، كلهم دايرين ليهم الساشيات ومخبيه باش ما يتغبروش ليها، لان الاغلبية عندها ديال الصم، يعني كاينين جوج بلاغي ديال الصم وصنداله ديال الصم كلهم دايرهم في الساشيات صافي. وغادي نختار كما قلت لكم كما شفتوا، اللي ما عجبتنيش غنحيدها، واللي ما بقيتش كنلبسها غنحيدها، واللي بقى لبسها غادا نقادها باش يخفف ليا داك البلاكار شي شوية، لان كنت كان غير انايا وماما وعرفتي راه شحال ديال الصباطه يا اختي، وملي كتبغي تخرجي ما كتلقاي ما تلبسي، راه هذا هو الحماق. واش كاين نتوما كطرى ليكم العرام ديال الصباطه، وملي كتبغي تلبسي ما كتلقاي ما تلبسي، كتبداي تفكري شنو غادي نلبس. ايوا حنا هادو المغربيات عز علينا تبارك الله التسوق، وعز علينا ال shopping، وعز علينا كلشي كنبغيو نلبسوه. بالنسبة les bottes عندي انا كنخشي ليهم هاد الساشيات ديال التقديه اللي كتكون باقي نقيين، كندفعهم القدام باش كيبقاو شادين ليا الفورمة، ونفس الوقت ما يبقاش يضابريني من القدام، كندير ليهم داك الساشيات ونخليهم. وهاد ال botte الطويل اللي كما شفتوا رانا معمره حتى هوايا، جهة دايرة فيها واحد الكاتالوج ديال واحد المجلة، واخرين دايرين هكا الساشيات باش كيبقى واقف ما يطيحش صافي. هادشي هو اللي هذه هي الافكار اللي كنقول لكم، بغيتكم تشاركوني في هذه الفكرة وتعطيني الاراء ديالكم، وتعطيوني حتى نتوما شي حلول، واش هاد البلاكار جا هنايا زوين ولا ما جاش زوين، واش نغيرو ولا ما نغيروش، وبالنسبة لديك المريفعه واش نحيدها ولا نخليها. وبالنسبة للكراسه ما عنديش فين نحطهم، هاد كاين القنيته كما تشوفوا الدار على قد الحال، صاله بيت، هادشي اللي كاين. المهم هذا هو النهايه. انا كما قلت لكم انا قديته، ها هو صورت لكم كي ولا، يعني خفف شي شويه، حيد داكشي اللي ما عندي ما ندير كله حيدته، خليت هذا اللي كنحتاجهم هما اللي عندي دابايا. وهادشي اللي كاين المشاهدين، هذا هو البلاكار. ودابا يا لاله يا لاله جيت ندير الرضا، ماما مشات للحمام كما قلت لكم، مشات للحمام ودابا كنعمر لها واحد البريريد ديال اتاي. يا لاله غنديروا لها بفليه باش تجي تلقاه واجد، تجي تعتق بها روحها. وديت واحد الرضا من عند ماما، مسكينه رضات عليا، لقات الغديوه موجودة والخبيز طايب وعمرت لها البريريد ديال اتاي. شوفوا اعتمدوا على الرضا ديال الوالدين، خذوا الرضا هو الاساس، كلشي فايت في الدنيا الا الرضا راه ما عندوش الحدود، راه كينفعكم فين ما مشيتو. راه عند تجريب قسما بالله، انا رضات الوالدين هي اللي واقفة معايا. انا تندير لها فليو، ما نقولش كنتي عطس فليو حار من داك الشيء. قلت لكم راه الرضا، رضات الوالدين ما كاينش بحالو. المرضيات خذوا رضا والديكم وشدوا بيديهم. كاينه غير انا والوالدة، الوالد الله يرحمه في هذا النهار ويوسع عليه، بقيت غير انا وياه حاطين الراس على الراس. مو كما قلت لكم عمرت ليها البريريد ديالتي وجات فرحات وجات سخفانه مسكينه من الحمام، حطيت ليها البريريد ديالاتاي وحطيت ليها تغدات والخبيز سخون ودعات معايا، واحسن دعوه هي هذه، اللهم لك الحمد. ودابا المطاب ما تديوش ليا المشاهدين، ما تديوش عليا، انا راه كما كنت نقول لكم نسالي كيتقرول في الهضرة. صافي انا عمرت ليها البريريد وخليته حتى جات، عاد شحرته وحطيته ليها. المهم هذه هي تقريبا الفيديو قريب يسالي. صافي نوريكم الخبيز راه وجد، ها انتم تشوفوا طابت الخبيزه الاولى، اخرى باقا في الفران تبارك الله، هي غزاله ما شاء الله، باش شهيتكم فيها الخبيز تبارك الله. فران ايتيمات كيطيب غزال ما شاء الله. وهي المريقه بالخرشوف درت لها الحامض مصير، جات غزاله ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. كنتمنى الفيديو يعجبكم الخوت. واتاي دكه من قشت لك زعريه وصحراويه مخلطه، انا راه صحراويه ماما زعريه، غزاله ما شاء الله. ناولتو ليها. الرضا هو كلشي، الرضا هو كلشي. والحمد لله فرحت بزاف ملي جات ماما لقات دعات معايا وعرقانه بالحمام. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا يا خوتي هنا كيسال الروتين، شاركت معكم اليوم ديالي، النهار ديالي كامل كيفاش جوزتو شنو درت فيه، وكنتمنى تعطيوني الاقتراحات ديالكم اللي قلت لكم، وما تبخلوش عليا بالتعاليق وبالاراء ديالكم نستافد منكم. وهذه هي النهاية ديال الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم بزاف بزاف، ونتمنى كما قلت لكم ما تبخلوش عليا بالتعاليق وب les likes والدعم من عندكم. نتمنى تكون على خير والسلامة عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. امحي عليكم، bye bye.